ونحن شو سبب التألق ديالكم اليوم امام منتخب الكاميرون؟ السبب الدراري كاملين عندهم اوبجيكتيف واحد هو يقاد لكم ان شاء الله في بلادنا. الدراري يدخلوا من الدقيقه الاولى دخلوا في الماتش ديريكت، على العكس ديال الماتش اللي فات. لي بروميير ميطا شفنا لي 20 بروميير مينوت ما كانوش الدراري شويه في الماتش. اليوم الحمد لله من دقيقه واحد حتى الدقيقه 90 شفنا مجموعه كامله، الدراري اللي دخلوا الدراري اللي بداو كلشي دار خدمه. Par rapport à quoi? Quel côté? L'aspect tactique, l'aspect de jeu, le pressing. Vous avez étouffé les Camerounais qui n'ont pas eu de solution durant le match. Non, je pense que les joueurs aujourd'hui, ils ont fait un grand match dès la première minute, comme je l'ai dit avant, avec de l'intensité. Moi, parce que j'ai regardé le match de l'extérieur, j'ai vu une équipe de Coupe du Monde. On a joué avec la même intensité, avec le même envie. Et voilà, on savait que le match contre le Cameroun, ça va être dur. Et aujourd'hui, on était à la hauteur et il n'y avait rien pour eux. ما وصلناش هاد البلاصه، دونك عرفنا لا كون صعيب ماتش صعيب. الحمد لله الدراري اليوم ديروا واحد فور كبير ما شاء الله، دونك احنا فرحان وني فيغ ديال ليكيب. كاينه بزاف ديال الخدمه مورا هادشي ماشي ساهل، دونك الحمد لله احنا في الطريق مزيان، ودابا خصنا نريكوبيري ونبريباري الماتش منير الجمهور تفضل نيجيريا او الجزائر المباراه القادمه؟ لا ما عنديش كلشي يكون صعيب. منير الحمد لله. لا اي الفرحه يكون صعيب. شي رساله للجمهور؟ كيفاش شفتوا اليوم في الاجواء؟ كيفاش كانوا؟ وما كون لي جور تنعاش ديما كنقولوا الجمهور ديالنا ما كاينش في العالم كامله، دونك الحمد لله انا فرحان عندنا هذا الجمهور وكنشكروا لهم على هما كيعاونوا علينا حنا نوصلوا. هضروا معنا شويه.